كتلقى la douche عامرة بالدود. جاتنا واحد l'appel من عند واحد le client البارح بالليل، قال لينا كان مسافر 3 semaines ولا 4 semaines بحال هكاك، ما رديتش معاه البال، و دخل لدارو البارح بالليل لقى la douche عامرة بالدود. قال لي دودو كنصوروا ليا اللي المنظر مقزز، داكشي علاش ما بغيتش ن partager معكم التصويره ديال داكشي لانها vraiment مقززه ومقرفه. Alors غادي غير نشرح لكم. واحد الدود اللي هو رقيق وصغيور وكحل، لقى la douche عامرة به، ما فهمش منين جا. هو سد bien sûr دارو وخرج، مشى بات في بلاصة واحدة اخرى، وعيط لينا باش نديرو intervention urgente هاد الصباح هذا. Effectivement انا صيفط les techniciens على الصباح باش يشوفوا c'est quoi le problème، حيت c'est la première fois كنشوف بحال هذاك le type ديال l'infestation. Alors ملي غادي يمشيو عنده للدار، اول حاجة bien sûr غادي يديروها هي انهم خصهم يقلبوا على la source de problème. خصنا نفهموا بعدا شنو هو هذاك l'insecte ومنين جاي باش نعرفوا نداويوه. Alors ملي غادي يدخلوا عنده la douche، غيقلبوا، شنو غادي يلقاو؟ غيلقاو سيدي هذاك الكاس اللي كنديرو فيه les brosses à dents ولا اللي كنديرو فيه dentifrice، لقاو هو la source. Alors السيد ما كانش كينظف هذاك الكاس، ما كانش كيخويه، وكاينين شي كيسان ما فيهمش ديك التقبه لتحت، ما كينزلوش داك الماء اللي كيتقطر من les brosses à dents ولا ملي كيتقطر لينا تمايا ما كيخويش. Alors هذاك الماء يوم مور يوم، يوم مور يوم، دار des bactéries ودار الدود. الدود بيض وكثر عنده داكشي، وحيت ما كانش في دارو واحد 3 ولا 4 semaines، هذاك الشيء كثر بزاف وخرج ليه ودا عليه في la douche. Alors الله يخليكم، دوك الكيسان ردوا معاهم البال. دوك الكيسان يا اما نظفوهم quotidiennement، يوميا يتنظفوا، يا اما خصهم ملي تبغيو تشريهم تكون فيهم تقبه لتحت، باش الماء كامل اللي كيتقطر لينا من هادوك les brosses à dents ولا كيتجمع لينا تما يخرج، ما يبقاش محصور تما. الله يخليكم، بحال هاد les détails هادو راه كيخلقوا لنا مشاكل، حنا ما كنردولهمش البال. انا شخصيا ما عمري طاح لي في بالي ان اللي تجمع لي الماء تمايا وكان فيه des résidus ولا شي لعيبات تخلطوا مع داك الماء وقدام وتما غيديروا لي الدود. كنت التفكير ديالي الا بعد كنت غنقول غادي يخزز الا بعد التفكير ديالي، ولكن لا، السيد دود ليه ودار ليه الدود، والدود كحل ورقيق وداع ليه في la douche كامله. ردوا البال، هاد les petits détails هادو راه كيديروا الفرق. Merci beaucoup.